السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عشاق طيور الزينة وعاشقة طيور الزينة، رمضان مبارك، الله يدخل لكم بالصحة والسلامة إن شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنى يكون كل شيء بخير إن شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم أول رمضان الأحد، إن شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم غادي تكون واحد الحلقة سبيسيال. قبل ما نبداوها تنشكر جميع المتابعين، لا الجدد ولا القدامى. الحمد لله تزادونا متابعين اللي الحمد لله في المستوى تبارك الله، تيخليو لي كومونتير ديالهم وكاملهم بواحد بواحد. تنجاوب لي كومونتير، دخلت لي كومونتير تلقى كاع لي كومونتير جاوبت عليهم. واللي بغى النمره ديالي راه خليتها ليه، واللي بغى شي حاجه اي معلومه راه ما تنبخلش على المعلومات. اي معلومه وانا عارفها راه ما تنبخلش عليها. اللي بغى اي معلومه يتواصل معايا في الواتساب او الانستغرام او الفيسبوك. انا راه الاشاره. اليوم ما شاء الله الرحمن الرحيم غادي نتجه لسوق الطيور بمدينه مراكش سيديوس. نمشيو نتولعوا شويه ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي تشوفوا التطويرات اللي كاين عندنا هنا في مدينه مراكش. اللي ما عمرو مشى لسوق مدينه مراكش غادي نشوفوه اليوم. غادي نتجهوا اليوم لسوق واحد اللي هو سوق سيديوس. كما تعرفوا بان مدينه مراكش تتوفر على سوقين، سوق سيديوس هو اللي تيعمر بزاف، وكاين سوق دوار العسكر. دابا غادي نمشي للسوق سيديوس، ومن بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم ندير لكم حلقه خاصه بالسوق ديال دوار العسكر. يلا اعناكم الله، نتلاقاو في السوق. كما غادي تلاحظوا انه وسط السوق درت مي ما صورت لكمش الدخله تاع السوق وما هضرت في لا فيديو كاملو. لانه تنتفاجئ تلقى واحد جوج بيفان كبار تالقين فيهم القران الكريم ومجهدينه. ما يمكنش نسجل في السوق بتاتا، ما يمكنش نهضر فيه لانه عرفتوا الى تسجل لي صوت القران او اي حاجه من غير القران تتكون كوبي رايت، يعني حقوق طبع النشر بالنسبه لليوتيوب غادي تنزل عليها. واللي قال هذاك ما قادرينش على نخسروا القناه ديالنا، لانه غادي تعطوك الانذار الاول، الانذار الثاني الثالث، الا ما سميتو تيسدوا لك القناه. داك الشيء علاش ما هضرتش في الفيديو بتاتا. غادي نكتفي انه غادي نقادو في المونتاج، وغادي نهضر في المونتاج وصافي مره اخرى ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونعاود ثاني نصور لكم فيديو في السوق مثلا من بعد رمضان ان شاء الله، لانه دابا طيله رمضان غادي يبقاو هذوك البيفان ومجهدين بجد تيتسمعوا في السوق كامل. لانه ما يمكنش نسجل فيديو في بحال هكاك حتى حقوق طبع النشر. داكشي علاش ايفيتيت، اكتفيت انه اي فيديو صافي. وان شاء الله الرحمن الرحيم من هنا قدام ندير لكم حلقات اللي تكون في المستوى ان شاء الله الرحمن الرحيم. ولا درت لكم الحلقه تاع الثانيه تاع دوار العسكر غادي نهضر فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نحاولوا نهضروا مع المولعين اللي كاينين تما ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للسوق هنا تاع سيديوس اليوم صراحه خاوي. ما غاديش نقول لك خاوي بالنسبه للبشر، وانما خاوي بالنسبه للسلعه. السلعه ما كايناش قليله، ما متوفراش. ونتمنى من الله التيسير، ونخليكم مع الحلقه. يلا طلع لي وفراسكم، ونوصيكمش على الدعم ديالكم الزوين، لي لايك والتعليقات تاعكم وبلي بارطاج. يلا طلعوا لي فريوسكم. انا دابا قال هذاك مستلقي في واحد الزرده يعني قريبه للسوق. يلا طلعوا لي فراسكم، نخليكم مع الفيديو. كما شفتوا معنا هنايا البيفان هما اللي قلت لكم اللي منعوني من انه نهضر في الفيديو، لانه عرفتوا حقوق طبع النشر كوبي رايت. تيكون صعيب القناه الى تسمع لي القران او اغنيه ولا شي حاجه بحال هكا، يعني تيعطوك انذار الاول، انذار ثاني، انذار ثالث، تيسدوا لك القناه. وحنا في غنى على هاد المشاكل كلها. لذلك انا صورت لكم دابا غير جولة في السوق، وغادي نهضر لكم هكا بالنسبة لهنايا. وتبارك الله اللهم بارك، واحد الكوبل رائع اللهم بارك اللهم بارك، الله يسهل مولاه. كوبل في ممتاز ممتاز. الحمام كما غتلاحظوا معنا دائما في السوق تيكون في الأول تاع السوق تيكون الحمام بجميع الطفرات ديالو اللهم بارك. هنا كما تشوفوا معنا الأدوية، كذلك الزبرة، وكذلك زيت القز الغني عن التعريف. فكرنا في أيامات الطفولة اللهم بارك. كما تشوفوا هنا الكنار في جميع أنواعه. هنا الكنارة تيتراوح الإخوان ما بين 100 درهم
فما فوق على حساب الطفرة. هنا الزبرة كذلك راه من 40 درهم. اللهم بارك. الكنار في جميع طفراته، يعني الثمن ديالو تيطرح ما بين 100 درهم 300، شو على حساب الطفرة. اللهم بارك. هنا الزبرة، اللهم بارك. هنا رباطجي الهوغو ريمبو، اللهم بارك، حاجة ممتازة. عندك هنا الفالو الريمبو، شي حاجة ممتازة تبارك الله. هاد البياسات هادو هما اللي يبانو ليا في السوق. اللهم بارك، شي بياسات زوينين. هادوك البياسات التحتانيين كيبانو شي شوية عيانين، مي كاينين بياسات تبارك الله. باع هاد السيد شي بياسات قدامي، شي حاجة ممتازة. هنا كذلك الكنار، اللهم بارك. هنا البادجي، البادجي العادي، اللهم بارك. واخا انه السوق ما عامرش بزاف، كما كما عرفتوا بانه تتصادف الاحد مع اول رمضان. السوق خاوي، السلعه ما فيهش. هنا كما تلاحظوا معنا الاكل، جميع الاكل ديال الطيور، وكذلك زاكسسوار مشروبات. وهنا كذلك عشاق، اللهم بارك، شي حاجة ممتازة. والدموقنين كما تيقولوا كازاويا سطيلة، اللهم بارك. هنا كما تتشوفوا راه الأكل. وهنا تبارك الله هاد الجوج ديال البادجي الإنجليزي، مستوى زوين، اللهم بارك. هما اللي كاينين في السوق بالنسبة للإنجليزي. هاد البياسات تاهم اللهم بارك راه زوينين. هاد الإنجليزي، هاد البياسات اللي هنايا اللهم بارك شي حاجة ممتازة، الله يسهل مولاهم، اللهم بارك. وهنا كذلك الكناري الأصفر. السوق تبارك الله زوين، ما بيهش بالنسبة لنا في مراكش سيدي يوسف. فيه شي سليعة ما بيهش، وكما قلت لكم مع دابا رمضان خاوي، ما كاينش فيه طيور بزاف. مي تبارك الله الشاري كاين، ولكن السلعة ما كايناش، قليلة. على العكس السوق الثاني اللي عندنا في دوار العسكر خاوي، تيكون خاوي. مي ان شاء الله الرحمن الرحيم من هنا قدام غادي ندير شي فيديو ضروري على السوق ديال دوار العسكر، باش تعرفوا عليه حتى هو كذلك. هذا السوق مدينة مراكش سيدي يوسف. بالنسبة للإخوان اللي ما تعرفوش، كاين في طريق الولاية جهة الخميس. تتبقى غادي نيشان بحال غادي لسيدي يوسف، وبالضبط في سوق بيع الدراجات النارية. وصراحة الإخوان والله القسم تنعتذر بأنه ما درت لكمش بالنسبة لسميتو، ما درتش على الإخوان المولوعين نسولكم على الأثمنة ديال الأقفاص والطيور. مرة أخرى إن شاء الله الرحمن الرحيم كما تتشوفوا، لأنه اللي قال لك ماشي بيديا، ماشي بيديا، لأن القرآن مطلوق، ما عندي ما ندير. اللهم بارك. كاين تبارك الله طويرات في المستوى. من الأحسن الإنسان إلا بغا ياخد الطيور بحال هكا ياخدهم من عند الولاعية، ماشي بيع وشرية. بيع وشرية تيشري وصافي، يعني تتكون كاع بياسة ما خداماش، تيشريها هو، ما عندو السوق، عنده السوق هو باغي يبيع. اللهم بارك. هنا الحمام، عشاق الحمام، كاينين طفرات زوينين، اللهم بارك. كما شفتوا دوك جوج بياسات الاولانيين، اللهم بارك، شي حاجة ممتازة. صراحة بالنسبة ليا ما عمرني شفت بحال هادوك البياسات، شي حاجة تبارك الله، اللهم بارك. كما تتشوفون الحمام. بالنسبة لواحد الملاحظة، الفيشر اللي ما بانلياش نهائيا في السوق، لا الفيشر ولا لي زانسيبارا. بالنسبة لي زانسيبارابل ما كاينش، شي حاجة كاع في لي زانسيبارا، لا فيشر ولا الروز. هنا كما تتشوفوا الأدوية، واخا انا ما تنفضلش انا نشري الادويه من عند بحال هكا تكون محطوطين في الارض، تكون شي شويه صعب، ما تتعرفش المصدر، ما تتعرف واش اوريجينال ولا مدرح.
خصك تاخدو عند شي واحد اللي ثقة، ولو أنه حطّو في الأرض يقدر إلا كان إنسان ثقة راه تاخدو عنده بتغمض العينين ما كاينش مشكل. الأقفاص بالنسبة لهاد الأقفاص تيجيو من مصر هادو، ماشي بحال الآخرين الشينوا ولا تاع البلاد. المهم تا هُما قليل الغرض ما بيهمش، ولكن الشينوا كان أحسن، أحسن من ديال البلاد، تا ديال البلاد عيانين، هُما ديال مصر أحسن من ديال البلاد صراحةً. شي كيما تتشوفوا السلعة راه ما كايناش في السوق، قضية ناقصة. البادجي ونتمناو إن شاء الله من هنا لقدام إن شاء الله الرحمن الرحيم نديرو لكم شي حلقات في السوق يكونوا حلقات في المستوى الكبير. تصادفنا دابا مع رمضان داك البلاصة فين دايرين دوك الضيفان هذاك هي سوق بروفيزوار، جابوا الخضار اللي كاينين في سوق الربيع دارهم تما بروفيزوار حدا السوق تاع الطيور. بالنسبة للكوكتيل اللهم بارك. تقريبا إن شاء الله الرحمن الرحيم دابا راه قراب نكملوا الحلقة إن شاء الله الرحمن الرحيم، ونتمنوا من الله التيسير من هنا لقدام إن شاء الله الرحمن الرحيم، نديرو لكم عدة حلقات في السوق، لا في السوق تاع سيدي يوسف أو السوق ديال هنا دوار العسكر، ونتمنوا من الله إن شاء الله الرحمن الرحيم، إن شاء الله ندير لكم شي حلقة غتكون إن شاء الله الرحمن الرحيم في كازا، هذا وعد مني، في كازا إن شاء الله الرحمن الرحيم. كيما تتعرفوا راه كازا هي كلشي بالنسبة للطيور، فيها جميع أنواع الطيور اللي غبرات لك في بالك اللي طاحت لك على بالك كاينة في كازا، اللهم بارك. هادوك الناس ولاعية كبار صراحة في المستوى الكبير في المغرب كامل، تلقى كازا، كازا هي الطوب بالنسبة للطيور، ونتمناو من الله التيسير إن شاء الله الرحمن الرحيم. الله يحفظكم والله يحفظ لكم طويراتكم. تقريبا دابا راه قراب يكمل الفيديو إن شاء الله الرحمن الرحيم، وتهلاو ليا في ريوسكم، ما نوصيكمش بلي بارطاج والدعم ديالكم، وصراحة فرحتوني بهاد دي فيديو الأخرانيين، جوج حلقات الأخرانيين تبارك الله شوية طلعوا على الفي، وتزادوني لي زابوني ما عندي ما نقول، تبارك الله عليكم، وتنتسنى منكم الدعم أكتر فأكتر إن شاء الله الرحمن الرحيم، باش ندير لكم مسابقات إن شاء الله الرحمن الرحيم من هنا لقدام اللي يكونوا في المستوى.